بسم الله الرحمن الرحيم يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فتقبلنا بقبول الله الله إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. الله، بس ما تتنفس يا اسد. هاتها كمان مره. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان